bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي ندير معكم طابلو ديال رومبورسمون دي زامبرانت براتيك. غادي نخدموا ليكزام اللي كنا خدمنا نكملوا عليه ديال 2016 2017 نخدموا فيه الطابلو ديال رومبورسمون دي زامبرانت. هذا ديجا قريتو ما نعاودش نقرا عليكم. نمشيو ديريكتومون لا كيسيون اللي باغي نجاوبوا عليها. établir les tableaux de remboursement des empreintes. هاد لي كيسيون ديجا جاوبت عليهم، نخلي لكم اللين الفوق اللي باقي ما شافش الكوريجي رجع يشوفوا. دابا لوبجيكتيف ديالنا هو نخدموا طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت لي 3 بوين. نمشيو نقراو لي زانفورماسيون اللي كونسيرنون هاد طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت. décision de financement. Le terrain et les constructions seront financés à hauteur de 90% par un crédit d'investissement. Donc d'abord le terrain ou la construction غنفينانسيو هون بايش ب 80% par un crédit d'investissement. يعني 80% نمشيو نتسلفوها من عند لا بنك، نمشيو نديرو واحد الكريدي دانفستيسمون باش نفينانسيو داك لو terrain et les constructions ديالنا. وقالك rembourser par le procédé des annuités constantes sur une durée de 5 ans dans un an de différé global et que le taux d'intérêt retenu est de 10%. أهم حاجة كما قلت لكم خاصنا نعرفوها باش نصايبوا طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت، نعرفوا المونطون ديال داك لومبرانت. قالك 80% par 80% par un crédit d'investissement، يعني 80% من المبلغ ديال التيران و كونستركسيون هو القيمه ديال لومبرانت. هذه اول حاجه. ثاني حاجه نعرفوا باش من مود دو رومبورسمون عندي par annuité constante في هذا لوكا. يعني دابا انا عارفه راسي نخدم بالمود ديال لانيتي كونستانت ونعرف لا دوغي دامبرانت عندي هنايا 5 ونعرف واش عندي ديفيري او لا. قال لي عندك ديفيري جلوبال، يعني شنو كنعني بديفيري جلوبال؟ ديفيري دامورتيسمون و ديفيري ديال الانتيري حتى هو pendant un an et que le taux d'intérêt 10%. غادي نمشيو نخدمو هاد ليكزارسيس ديالنا. هاد الكوريجي كما قلت لكم ديجا كنا خدمناهم، حنايا كنكملوا على ليكزامان. طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت بحال هكا كنجي نجاوب بور لو تيران اي كونستركسيون. انا دابا قريت غير لي زانفورماسيون لي كونسيرن هذاك تيران و كونستركسيون. قالوا لينا لو طو، عاودت لكم لي زانفورماسيون هنا تقريبا اللي غنحتاج باش نصايب الطابلو. لو طو 10%. لومبرانت قالوا لي 80% غنفينانسيو 80% باغ كريدي دانفستيسمون، يعني 80% هي ديال لومبرانت و 20% راه غادي نديرها باغ ريسورس بروب. يعني ما انا ما مهتماش دابا بلي بالبورسنتاج ديال ريسورس بروب. انا اللي كيهمني باغا ندير لومبرانت، باغا ندير طابلو دو رومبورسمون دو لومبرانت، يعني خاصني نعرف القيمه ديال داك لومبرانت. قال لي 80%. غنمشي نقلب على المبلغ ديال التيران و كونستركسيون. تيران و كونستركسيون، تيران 500 كونستركسيون 1000. الا جمعناهم تعطينا 1500. دونك 1500 قالوا لينا 80% من هاد 1500 غتفينانسا باغ كريدي. دونك عندي 80% ونضربها في 1500 غتعطيني 1800. هاد 1800 هي القيمه ديال لومبرانت ديالي، داك القيمه اللي تسلفت انا من عند لا بنك باش نفينانسي التيران و الكونستركسيون. مزيان. وهنايا قالوا لينا لو مود annuité constante. هذا هو لو مود ديال رومبورسمون. وعندي ديفيري ديال ان an. عندي ديفيري بعدا جلوبال، يعني من جلوبال كنقصد بها ديفيري دانتيري و لامورتيسمون، ما يكونش عندي لانتيري وما يكونش عندي لامورتيسمون. نبداو على بركه الله نصايبوا الطابلو ديالنا. كنحطو هنا كما قلت لكم لي زاني، كابيتال ريستاندو، لانتيري، لامورتيسمون، لانويتي. هنا قالوا لينا لا دوغي ديالو هي 5 ans. دونك غتكون عندي في الطابلو ديالي 5 سنين. العام الاول وقتاش شرينا داك التيران كونستركسيون؟ شريناهم في 2016. غادي نرجع نوريكم لاني اللي وقتاش شريناهم في 2016. لي دو شريناهم في الديبي ديال 2016. يعني الطابلو ديالي غنبداه من 2016. هانتوما 2016 17 18 19 20 هي 5 ans ديالي ديال دوغي دامبرانت.
كابيتال ريستوندو هنا كنحطو المونطون ديال لومبرانت اللي هو 1200. ها هو حسبناه 1200. نجي نحطها قال لي ديفيري جلوبال يعني بوندون لا بروميير اني ما غادي ندير حتى حاجه ونخلص الانتيغي لا امورتيسمون دونك لانويتي تكون ايغال ا زيرو كما قلت لكم القاعده ديال لانويتي هي الانتيغي بلس لامورتيسمون. 2017 شنو هو يكون عندي الكابيتال ريستوندو كما قلت لكم كنسول راسي دو كيسيون باش كنبغي نجاوب على الكابيتال ريستوندو نذكركم بهم. بروميير كيسيون هي باش نعرف هاد الكابيتال ريستوندو كنقول واش انايا العام اللي فات خلصت لانتيغي ولا ما خلصتوش. كنجي نشوف العام اللي فات نلقى راسي ما مخلصاش لانتيغي دونك خاصني نزيدو مع الكابيتال باش يعطيني كابيتال جديد يعني ندير 1200 نبسطها لكم هنايا 1200 ونزيد عليها 1200 فوا 10% ديال المونطون ديال لانتيغي اللي انا ما خلصتش حيت كما قلت لكم هاد 1200 في 10% راه هي المونطون ديال لانتيغي اللي انا ما خلصتش. هي هاد المونطون هذاك ما خلصت لانتيغي كنت نخلص 1200 في 10% مي انا ما خلصتها دونك خاصني نجمعها هنايا وغادي نعمل هنا. انا كنفضل كنبقى نخدم غير بالتعميم باش كتجيني دغيا الكالكول ساهل. 1200 فوا 1 بلس 10% تعطينا 1320. لانتيغي لانتيغي ناخد 1320 نضربها في 10% لو طو دانتيغي تعطيني 132. لامورتيسمون انا نرجع نسول راسي واش انا اين مود بعدا كنخدم به كنخدم بمود دو رومبورسمون ديال الانويتي كونستانت دونك ما يمكنليش نصايب لامورتيسمون الا تنحسب بعدا لانويتي عاد نجي نقلب على لامورتيسمون. هذا هو لو مود دو رومبورسمون ديال لانويتي كونستانت ديجا شرحتو في الفيديو اللي قبل وقلت لكم بلي ما يمكنش نحسبوا لامورتيسمون بلا ما نكونوا حسبنا لانويتي. ديما كنرجعوا نحسبوا لانويتي عاد كنمشيو نحسبوا لامورتيسمون. نمشيو نحسبوا لانويتي ديالنا عادي. ها هي القاعده ديال لانويتي كنديروا الكابيتال ريستوندو كما قلت لكم غناخذوا ديال هاد لاني هي 1320. ها هي 1320 نضربها في 10% فواحد ناقص واحد زائد 10% على بيسانس موان 4. غتقولوا لي علاش درتي موان 4 وماشي موان 5. هنا راه بقات ليا لا دوغي ديال لونبرانت 4 سنين. انا باغي نحسب لانويتي في هذا العام ديجا العام اللي فات عندي لانويتي زيرو دونك العام الثاني بقاتها عامين 3 سنين 4 سنين داكشي علاش درت موان 4. أتخرج ليا هي 416. ها هي 416 غنرجع نحطها هنايا باش نلقى لامورتيسمون ديالي كما قلت لكم كنديروا لانويتي ناقص لانتيغي تعطيني لامورتيسمون ديالي حيت اصلا لانويتي شتا هي لانتيغي بلس لامورتيسمون دونك كنبقى خدامه غير بالماط غادي ندير لانويتي moins les intérêts تعطيني لامورتيسمون. نمشيو بور 2018 باش نلقاو عاوتاني كابيتال ريستوندو كنمشيو بنفس اللوجيك كنسول راسي دو كيسيون واش خلصت لانتيغي غنلقى راسي انايا لانتيغي مخلصاه ما عندي لا ديفيري لا والو خلصت لانتيغي دونك ما غاديش نزيدو على هاد 1320. غنمشي لامورتيسمون عطيت واحد القدر من المال عندي لامورتيسمون دونك خاصني نقصها ندير 1320 نقص منها 284 تعطيني 1036. نمشيو لي زانتيغي 136 1036 نضربوها في لو طو دانتيغي اللي هو 10% تعطيني 104. نمشيو عاوتاني كما قلت لكم لامورتيسمون كنحسبوها انطلاقا من لانويتي هذا غير في لو كا ديال لو مود دو رومبورسمون ديال لانويتي كونستانت هكا كنحسبوها. هنا بالنسبه ملي لقيت انايا 416 في 2017 وعندي لو مود دو دانويتي كونستانت يعني هاد 416 هاي كنعاود ننزلها على كاع لي زاني اللي بقاو لي ديال لومبرانت. قلت لكم اون فوا كنفوتو داك الديفيري اللي تيكون عندنا صافي تنرجعوا لو كا جينيرال الا كان لو مود ديال لانويتي كونستانت دونك راه تكون بقى سميتها باينه راه تكون بوندون توت لي زاني هذيك لانويتي كونستانت على كلشي دونك ماشي نبقى كل عام نبدا نحسب ندير هاد القاعده ونحسب لانويتي لا صافي غير كنعاود ننزل نفس المبلغ اللي لقيت هنايا كنعاود ننزلو. هذا في لو كا ديال لانويتي كونستانت. نمشيو كنا في 2018
416 غادي نقصها عاوتاني من 104 تعطيني 313. نمشيو عاوتاني 2019 باش نلقى الكابيتال ريستون. اش غادي ندير؟ كنعاود نفس اللوجيك نفس البرانسيپ، ندير نصور راسي دو كيسا، انا نشوف راسي لانتيغي نخلصاه، لامورتيسمون عطيت واحد المبلغ قدر من المال، يعني غندير 1036 نقسم منها 313 يعطيني 723. لانتيغي عندي 723 في 10%. لامورتيسمون 416 ناقص 72 تعطيني 344. نمشي ل 2020 723 نقسم منها لامورتيسمون 344 تعطيني 379 نضربها في 10% تعطيني 630. لامورتيسمون ندير 416 نقسم منها 38 تعطيني 379. بحال هكا غادي نكون ساليت اول طابلو ديال لومبرانت ديالي. غادي نمشي نمشي لي زانفورماسيون، نرجع لي زانفورماسيون ديالي ونشوف نشوف شنو واش كاين شي ايموبيليزاسيون هي خديت عليها كريدي باش نفينانسيها. غنكمل القرايه نلقى ابروبو دي 3 ديفيرون تيب دي ماتيريال، يعني دوك الماتيريال ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، ماتيريال جو بونس ماتيريال اوتياج، ماتيريال اي اوتياج، ثلاثه بيهم قالوا لينا لو كو دو لانفستيسمون سورا فينانسي ا اوتور ديال 250 4 دي اش. هنا راه عندي بالدرهم ولكن انا كنقسمها على 1000 حيت هنا طالبين مني خاص يكونوا كاع لي مونطون بالكاد دي اش. دونك كما قلت شرحت لكم شحال هادي اي مونطون كتلقاو بالدرهم تردوه بالكاد دي اش. هادشي اللي طالبين هما في النوطابيني بروميي انفورماسيون عاطين في ليكزامان. قالك باغ ريسورس بروبر، قالك هذاك لو كو دو لانفستيسمون يعني القيمه ديال بشحال شرينا هاد لي 3 ماتيريال اللي هما ماتيريال اوتياج ترونسبور و دو بيرو. هاد القيمه ديالهم ثلاثه اللي الا مشينا جمعنا لا فالور دوريجين ديالهم 1000 زائد 500 زائد 250 تعطيني 1750. هاد المبلغ ديال 1750 اللي هو التوتال ديال لا فالور دوريجين ديال لي 3 ماتيريال قالك sera financé à hauteur ديال 250 4 دي اش par ressources propres. يعني هاد 1750 غنفينانسيو منها واحد 250 بروسورس بروب، يعني غادي نخلص من جيبي. عندي واحد 250 كاينه في جيبي ريسورس بروب ديالي غنخلص بها هادوك 1750 والكماله اي لو ريست باغ ريكور ا لونديتمون. والكماله باش نكمل الخلاص ديال 1750 غنخلصو بلونديتمون يعني بلومبرانت. انا كيهمني هاد لو ريست باغ ريكور ا لونديتمون اللي هو اللي ندير ليه le tableau de remboursement de l'emprunt. La mise en place de ces financements se ferait dès 8-2017. Le gérant hésite entre le gérant qui est ma bien l'empreinte bancaire aux conditions suivantes: durée 5 ans dans une année de différé du principal, différé partiel, taux d'intérêt 8%, les intérêts restants dus étant payables à la fin de chaque année, remboursables par amortissement constant à la fin de chaque année, commission relative à la formalisation des contrats de garantie. المهم ها هو انا عندي هنا لومبرانت. دونك خاصني ندير ليه الطابلو ديال الرombourسement دي لومبرانت. شنو لي زانفورماسيون اللي كيهموني؟ لا دوري لومبرانت 5 ans، ديفيري قالك دو برينسيبال يعني اولا يقولك ديفيري بارسيل يعني ديفيري دامورتيسمون راه نكتبها لكم تحت. تاني انفورماسيون لو طو دانتيري 8%. ثالث انفورماسيون واللي هي مهمه اش من مود دو رومبورسمون. هنا عطيني المود دو رومبورسمون امورتيسمون كونستانت على لا فان دو شاك اني. دونك نمشي نجاوب على طابلو ديال رومبورسمون دي زامبرانت بور لي 3 ديفيرون تيب دي ماتيريال. عندي كما شرحت لكم هنايا لا فالور دي 3 ماتيريال دو بيرو، ماتيريال اي اوتياج القيمه ديالو 1000 راه تلقاوها في لي زانفورماسيون ديجا راه وريتها لكم عند دابا. المبلغ ديال ماتيريال ترونسبور 500، ماتيريال دو بيرو 250. نجمعوا التوتال ديالهم تعطيني 1750. دونك انا قالوا لي واحد 250,000
غنفينونسي هاد 1750 250,000 بغوسورس بروب. هادي ديال غوسورس بروب راه ديجا قايلينها لينا في لي زانفورماسيون. انا ديجا قسمت على 1000 باش تعطيني القيمه ب 4 دي اش اللي هي 250. دونك انا 250 غنخلصها بالغوسورس بروب، وداكشي اللي شاط غنخلصو بلومبرانت. انا كيهمني داكشي اللي شاط، انا كيهمني لومبرانت. داكشي باش ندير 1750 ونقصها على 250 تعطيني 1500. لو طو كيما قلت لكم هو 8%. عندي لو مود دو رومبورسمون امورتيسمون كونستانت. نمشيو نخدمو الطابلو ديالنا. هما لي زاني كابيتال ريستوندو لي زانتيري لامورتيسمون لانيتي. نحطو هنايا لي زاني. هاد لي 3 ماتيريال شريتهم في ديبي 2017 يعني عام 2017 نحسب 5 سنين. العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. كابيتال ريستوندو. الكابيتال ريستوندو كما قلت لكم شنو هو المونطون ديال لومبرانت اللي حسبنا هو 1500. نجي نحط 1500. قالوا لي عندي واحد ديفيري ديال ديفيري بارسيال ديفيري دو برينسيبال. هادشي اللي عاطينا في لي زانفورماسيون. قالوا لي ديفيري دو برينسيبال وداروا لي بين قوسين ديفيري بارسيال بوندون ان ان. راه كيعنيو بها هي ديفيري دامورتيسمون بوحدها، يعني غير ديفيري دامورتيسمون ماشي ديفيري دانتيري حتى هي. كنت قلت لكم الفيديو اللي قبل اللي عطاكم ديفيري بارسيال راه كيعنيو بها ديفيري جلوبال. اسمحوا لي راه غير غلط. لا انا صححتها دابا هنايا. ديفيري بارسيال اولا يقولوا لكم ديفيري دو برينسيبال راه كيعنيو بها غير ديفيري دامورتيسمون، ما كيعنيوش بها ديفيري جلوبال. كيما قلت لكم هاني كتبتها لكم اون غرا هنايا. ديفيري دو برينسيبال اولا ديفيري بارسيال اولا لي يقول لكم هاد لي دو نوسيون راه كيعنيو بها ديفيري دامورتيسمون سولمون، يعني دابا ندير غير ديفيري دامورتيسمون. هنا الا كان عندي كنحط لي زاني. الكابيتال ريستوندو كيما قلت لكم نحط المونطون ديال لومبرانت. قالوا لي لانتيري هنا 8%، ماشي مشكل. غادي ندير 1500 نضربها في لو طو دانتيري اللي هو 8% تعطيني 1000 120. لامورتيسمون بالنسبه لامورتيسمون قالوا لي عندنا واحد ديفيري دامورتيسمون بوندون اون اني. دونك هنا ما ندير والو، ما تكونش عندي لامورتيسمون. لانيتي هي 120 زائد 0 هي 120. نمشيو 2018 عاوتاني باش نعرف الكابيتال ريستوندو ديال 2018 نفس اللوجيك. نسول راسي دو كيسيون: واش خلصت لانتيغرال لقى راسي مخلصه لانتيغرال يعني ما عندي ما نزيد. غنمشي لامورتيسمون لقى راسي عندي واحد ديفيري دامورتيسمون حتى هو ما عندي ما نقص، ندير غير نخلي 1500 نيت في 2018. بالنسبه للانتيغرال ندير 1500 في 8% كذلك تعطيني 120. بالنسبه لامورتيسمون كيفاش غادي نحسبها هنايا؟ عندي ما تنساوش عندي لي مود دامورتيسمون كونستانت. هادشي اللي قالوا لي امورتيسمون كونستانت، يعني انا كنحسب لامورتيسمون هنا ماشي بحال لانويتي. ما كنحسبوا لامورتيسمون حتى كنلقاو لانويتي وعاد كتكون لانويتي كونستانت. اما هنا لا، هنا عندي لي مود مختلف. عندي لي مود دامورتيسمون مود دامورتيسمون كونستانت. دونك خاصني نحسب انا لامورتيسمون ديالي عاد كنحسب لانويتي. شفتوا الاختلاف فين كاين؟ يعني هنا دابا انا نمشي نحسب لامورتيسمون. هناخذ كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل اللي شرحت فيه هاد لي كا ديال الرامبورسمون باغ امورتيسمون كونستان. هناخذ 1500 هي الكابيتال ريستوندو نقسمها على لا دوري دونبرانت اللي باقا. شحال باقا عندي؟ 2018 19 20 21 4 سنين. دونك نقسمها على 4 غتعطيني 375. وديك الساعات عاد نرجع نحسب لانويتي ديالي اللي هي 120 زائد 375 تعطيني 495. كاين اللي غيقول لي علاش هاد لانويتي ما حسبناهاش بهذيك القاعده ديال الكابيتال ريستوندو في لو طو على 1 ناقص 1 زائد لو طو على بيسانس موان ان. لا راه ماشي نفس الحاجه. هذيك القاعده اللي عاد دابا قلت كنحسبوها في لي كا ديال لو مود دو رومبورسمون باغ انويتي كونستانت، مي حنا في لي كا اللي خدامين فيه دابا باغ امورتيسمون كونستانت. دونك هاد لانويتي كيفاش نلقاوها؟ نديرو 120 ونزيدو على 375 وتعطيني
495. نكملو في 2019 باش نعرف الكابيتال ريستوني نفس البرانسيب. غنسول راسي واش خلصت لانتيغي، غنلقى راسي مخلصه ما عنديش مشكل. واش درت لامورتيسمون دايراها دونك خاصني نقصها، غندير 1500 ونقص منها 375 تعطيني 1125 ونضربها في 8% تعطيني 90. لامورتيسمون انا ديجا انا حسبتها، ها هي 875 وانا في لو مود دامورتيسمون كونستانت، يعني كنزلها على كل شيء. فوالا كنزلها 375 على كاع لي زاني اللي باقيين عندي ديال لومبرانت، على كل شيء كنعاود ننزل ديك 375 اولا كاينه هنايا كاينه واحد نقدر زعما نحسبها، نقدر كاع نحسب انا نعاود نحسبها. شنو ندير 1125 ونقسمها على 3 وتعطيني 375. نقسمها على 3 حيت بقات عندي 3 ديال 3 زاني ديال لومبرانت 2019 2020 2021. مي لا داعي اننا نعاودو نبقاو نحسبوها ونضيعوا الوقت، بما انني تنخدم في لو مود ديال لامورتيسمون كونستانت. راه من سميتها باينه، راه اون فوا كنحسب لامورتيسمون فت الديفيري صافي، اون فوا غادي نحسب لامورتيسمون راه تبقى كونستانت على كاع لي زاني. يعني دابا انا هذه ديجا كنت لقيتها 375، غندير 375 زائد 90 465. ميم برانسيب بالنسبه ل 2020 1125 نقسم منها 375 تعطيني 750، نضربها في 8% تعطيني 60. لامورتيسمون قلت لكم غنزلو غير هذه على كل شيء هي 375. لانويتي هذه زائد هذه تعطينا 435. وبحال هكا غادي نكونوا صايبنا الطابلو ديالنا. وميم شو سي في 2021 غنديروا 750 نقصوا منها 375 هي 375، نضربوها في 100% تعطيني 30. هذه نزيدها على هذه تعطيني 405 وصافي. ونرجعوا دابا لي زانفورماسيون ديالنا نكملوا اللي يكون خاصنا نصايبوا شي ايموبيليزاسيون اخرى نديروا لها حتى هي لومبرانت. غنلقاو ما قالوا لينا والو. هذه كيهضروا على كونطرا دو كريدي باي، غنحتاجوها حتى للديكيسمون افيكتيف حتى السانكيام كيسيون. عاد غادي نحتاجو الكونطرا دو كريدي باي وهادشي هذا سا من بعد نشرحو لكم. وبحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على 3 كيسيون، خدينا 3 بوين ديالنا. نتمنى الفيديو يكون يعجبكم. ما تنساوش كيف العاده laissez-moi vos commentaires, partagez le max et plein de likes. Merci à vous.